قبل ما نبدأ الفيديو، لو ما شفتش الجزء الأول من الملخص روح شوفه دلوقتي عشان تفهم الملخص بيتكلم عن إيه. هتلاقي اللينك في وصف الفيديو. وبنكمل ملخص المسلسل. ساعتها كانت شمس صديقة نورة في الفرقة بدأت تقلق عليها عشان اتأخرت، فبتقرر إنها تطلع تدور عليها. وبعد شوية بتفوق نورة بتلاقي نفسها قاعدة على كرسي وقدامها تمثال لحصان بيتحرك لوحده، وفجأة بتلاقي باب الأوضة اتفتح جامد برضه لوحده. ساعتها بتكون طلعت صديقتها شمس للدور التاني عشان تدور عليها، وأول ما بتدخل الممر بتسمع صوت واحدة بتعيط جاي من أول غرفة، ولما بتفتحها بتلاقيها فاضية ومفيهاش حد. فبتخاف شمس جدا وبتكمل مشي في الممر لحد ما بتوصل لغرفة مفتوحة وخارج منها نور. ولما بتبص جوه الغرفة بتلاقي حاجة غريبة جدا. بتلاقي ناس وشهم مش باين ولابسين اسود في اسود قاعدين بياكلوا في عظم ولحم ني ومليان دم. وفجأة بيبصوا لشمس كلهم مرة واحدة، فبتخاف شمس وبتخرج بره. ولما بتخرج شمس بره الغرفة بتسمع صوت تاني جاي من الوشوش اللي على الحيطة قدامها، ولما بتقرب منهم شوية بتلاقي تمثال منهم بيبدأ يتحرك وبيفتح عينه ويخرج بجسمه كله من الحيطة. وبتكون شمس ساعتها في قمة الرعب من منظره، وبيفضل الصنم ده يقرب منها لحد ما بيوصل قدامها بالظبط وبيفتح بقه جامد وبيخرج منه دم وحشرات كتيرة جدا، وبيكون شكله مقرف ومرعب جدا. لحد ما بتبدأ شمس تقرأ قرآن قدامه، فبيبدأ يتأثر بالقرآن ده وبيفضل يرجع لورا لحد ما بيرجع مكانه تاني، وبيرجع صنم زي ما كان في الحيطة. وبتكون شمس مصدومة جدا من اللي حصل، وأول ما بتفوق من الصدمة بتجري تخرج من الممر. وبنرجع تاني لنورة اللي فاقت لقت نفسها قاعدة على كرسي في أوضة ضلمة وماسكة في إيديها طفل صغير مش عارفة هو جه منين. وبتفضل تسمع أصوات غريبة ومرعبة حواليها، وبرضه ما بتكونش عارفة الأصوات دي جاية منين. وبيبدأ الطفل اللي في إيديها يعيط وما بتكونش عارفة تعمل إيه، لحد ما فجأة بيظهر جنبها الواد اللي طلعت تجري وراه عشان تنقذه، وبيكون شكله مرعب جدا. فبتتخض نورا من شكله، وبيبدأ يتكلم بنبرة صوت غريبة جدا ومرعبة وبيقول لها تغني للطفل اللي في إيديها يا إما مش هتطلع من هنا. ولما بتبص على الطفل اللي في إيديها تاني بتلاقيه اختفى، وبتلاقي الواد اللي كان جنبها برضه اختفى، لكن بيفضل صوته موجود وبيفضل يقول لنورا تغني. وبتسمع نورا كلامه وبتغني عشان تخرج من المكان ده. وبعد ما بتغني نورا شوية بتلاقي باب الغرفة اتفتح لوحده، فبتقوم بسرعة من على الكرسي وبتخرج من الغرفة وبتجري تنزل وهي في قمة الرعب من اللي حصل، لحد ما بتوصل للدور الأول وبتقابل في وشها المعازيم. وأول ما بيشوفوها بيبصلها كلهم بنظرة مرعبة، وطبعا هي عرفت حقيقتهم وعرفت إن دول مش بشر أصلا. فمشيت بالراحة وعملت نفسها هادية وما تعرفش أي حاجة عشان ما يؤذوهاش. وأول ما بتبعد عنهم بتكمل جري عشان توصل للفرقة، وبيكون قدامها ممر صغير عشان توصل لهم. ولما بتخلص الممر ده بتلاقي نفسها خرجت في مكان ضلمة ومفهوش حد. ولما بتبص وراها بتلاقي نفسها رجعت تاني لأول الممر وما بتكونش فاهمة ايه اللي حصل. فبتجري تاني لآخر الممر وبرضه بتلاقي نفسها وصلت لمكان ضلمة ومفهوش حد. وبتبص وراها بترجع لأول الممر تاني، وبيفضل الموقف ده يتعاد كتير لحد ما فجأة بتطلع خدامة من باب جنبها، وبتخاف نورا منها وبتجري تاني وبرضه بتوصل لنفس المكان الضلمة، وبترجع وبتجري تاني وبترجع لنفس المكان، وبيفضل برضه الموقف يتكرر وبرضه بتوصل لنفس المكان. فبتقرر نورا إنها تستسلم وتقف وتكلم الخدامة، وبتقول لها إنها تاهت وعايزة ترجع للغرفة اللي فيها الفرقة تاني. فبتوصلها الخدامة، وأول ما بتدخل عليهم بتلاقي صديقتها شمس بتعيط ومصدومة ومش عارفة تتكلم. فبتهديها نورا بالراحة وبتسألها إيه اللي حصل. فبتحكي لها شمس على كل اللي حصل معاها واللي شافته في الدور التاني. فبيتصدموا الفرقة من كلامها وبيقولوا إنها كانت بتحلم بس مش أكتر. فبتتعصب شمس عشان مش مصدقينها وبتقعد تحلف لهم إن الحاجات دي حصلت فعلا وإنه مش حلم. فبتهديها نورا وبتقول لها إنها مصدقاها وإنها شافت حاجات أكتر من دي بكتير جدا.
في الوقت ده بيظهر إن أم مورجانا والدة العروسة كانت بتراقبهم من ورا الباب وسامعة كل حاجة هم قالوها، وبنشوف المعازيم بدأوا ينزلوا تاني في الصالة عشان يبدأوا الفقرة التانية من الفرح، وبتبعت أم مورجانا الخدامة لنورا وبتقول لها إنهم جاهزين ومستنيين الفرقة عشان الفقرة التانية من الفرح تبدأ. فبترد نورا عليها وبتقول لها انهم 10 دقايق بالظبط وهينزلوا الصالة، وبتقول نورا لباقي الفرقة انهم يخرجوا ويجهزوا كل حاجة وانها هتجيب شمس وتيجي وراهم على طول. وبتقعد نورا تتكلم مع شمس وتهديها وبتقول لها ان هي اكتر من صديقتها وانها بتعتبرها اختها، وبتقول لها انهم لازم يغنوا ويكملوا الفرح ده بأي شكل عشان لو ما غنوش وحاولوا يهربوا اكيد هيأذوهم ومش هيسيبوهم في حالهم. وفي الناحية التانية بيخرجوا باقي الفرقة للصالة عشان يجهزوا، وبرضه هما ماشيين بيلاقوا المعازيم شكلهم مرعب وبيبصوا لهم بصات مرعبة وبيسمعوا أصوات غريبة جدا وبيكونوا في قمة الرعب. وفي الناحية التانية بتحكي نورا لشمس على كل اللي حصل معاها وبتقول لها إنهم في بيت مسكون بالجن وإن الفرح ده كل اللي موجودين فيه من الجن، وبتقول لها إنهم لازم يغنوا لحد أذان الفجر عشان يعرفوا يخرجوا من هنا. وبتقول شمس إنها مش هتقدر تكمل الفرح وإنهم لازم يهربوا دلوقتي. وفي وسط كلامهم بتدخل عليهم أم مورجانا مرة واحدة واللي بتكون سامعة كل كلامهم من الأول، فبتدخل وبتقول لهم إن كل حاجة جاهزة والمعازيم مستنيينهم، وبتسألهم لو في حاجة معطلاهم أو في حاجة عايزين يعملوها. فبتقطع شمس كلامها وبتقول إنها عرفت كل حاجة وعرفت إن هم جن وإن الفرح ده فرح للجن. وفجأة بيتغير صوت أم مورجانا من صوت واحدة عادي لصوت مرعب جدا، وبتقول أيوة إحنا جن، وبتقول ان الفرح ده لو مكملش محدش هيطلع من البيت ده سليم. فبتقوم شمس وبتحاول تهرب وبتجري تفتح الباب لكن بتقع من مكان عالي وبتختفي للأبد. وبتجري وراها نورا وبتفتح الباب تدور عليها لكن مش بتلاقيها، وبتقرب ام مورجانا من نورا وبتكلمها بنفس الصوت المرعب وبتقول لها ان شمس مش هترجع تاني ونسيها للأبد، وبتقول لها إن الفرح لو مكملش للآخر الفرقة كلها هيختفوا زي شمس. وبتخرج من الغرفة وبتسيبها، وبعدها بتخرج نورا من الغرفة عشان تبدأ الفقرة التانية. وأول ما بيشوفوها الفرقة بيسألوها عن شمس لكن ما بتردش نورا عليهم وبتقول لهم بس على الأغنية اللي هيبدأوا بيها. وبتقول لهم أم مورجانا إن أي حاجة هيشوفوها أو هتحصل معاهم هنا دلوقتي ما يحكوهاش لأي حد. وبتبص لنورا بصة مرعبة، وبعدين بتبدأ الفقرة التانية من الفرح. وأول ما بتبدأ نورا تغني بيبدأوا المعازيم يرقصوا بشكل مجنون ومرعب، وبيبدأوا يطلعوا أصوات غريبة جدا، وبتكون نورا ماسكة نفسها وبتغني بالعافية. ولما بتقوم العروسة عشان ترقص وبتشوف نورا وشها بيكون وشها شبه الكيان اللي كانت بتشوفه في الممر الطويل في الدور التاني، فبتفتكر نورا منظره وبتخاف جدا، لكن بتفضل مكملة غنى عشان مفيش حد فيهم يتأذي زي ما قالت أم مورجانا. ومع الوقت بتبدأ أشكال المعازيم تتغير وبيبدأ رقصهم يبقى غريب ومرعب أكتر. وبتروح نورا كاتمة الميكروفون بتاعها عشان محدش يسمعها من المعازيم وبتقول للفرقة جنبها إنهم يغنوا أحسن من كده وما يوقفوش غنى أبدا، وبتعرفهم الحقيقة وبتقول لهم إن ده فرح للجن. وأول ما بتقول الكلمة دي فجأة بتتغير أشكال المعازيم لأشكال جن فعلا، وبتختفي وشوش البشر اللي قدامهم وبتتحول لوشوش عفاريت وجن، وبتتحول رجولهم من رجول بشر لرجول ماعز وخرفان، وبيبدأوا يعملوا حركات ما يقدرش إنسان عادي إنه يعملها. وفجأة بتشوف نورا شمس ظهرت قدامها في هيئة جن وعمالة ترقص معاهم بشكل مجنون، فبتخاف جدا نورا لكن بتفضل تغني ومش بتوقف أبدا، وبتفضل تهدي الفرقة وتخليهم يركزوا ويغنوا كويس عشان ما يتأذوش. وبيعدي الوقت وبيكون خلاص فاضل على أذان الفجر ثواني، والمعازيم كانوا خلاص بدأوا يتحولوا لحيوانات وحاجات غريبة. وفجأة بيبدأوا كلهم يتحركوا ناحية نورا والفرقة وبيكونوا خلاص هيوصلوا لهم، لكن فجأة بيأذن الفجر وبيثبتوا كلهم في مكانهم. وأول ما بتسمع نورا الأذان بتاخد الفرقة وبيطلعوا يجروا بأقصى سرعتهم برا البيت. وأول ما بيخرجوا من البيت بيقابلهم راجل كبير وبيسألهم هم رايحين فين،
فبتقول له نورا إنهم كانوا في فرح جوه البيت ده، فبيستغرب الراجل وبيقول لها إن البيت ده مهجور من سنين ومفيش حد جواه أصلا، وبيقول لهم ما يدخلوش جوه عشان مفيش حاجة تأذيهم، وبيسيبهم وبيمشي، وبيطلعوا يجروا من المكان ده. وبترجع نورا البيت وبتفضل تعيط، وبتكون لسه مصدومة لحد دلوقتي، وبتكون تعبانة جدا ومرهقة من الليلة دي، فبتدخل تنام على طول جنب عيالها. وأول ما بتصحى من النوم بتقرر نورا إنها تشيل كل الصور اللي في البيت واللوحات وتحط مكانهم قرآن وآيات قرآنية، وبتقعد تفكر شوية، بعدين بتقرر إنها هتعتزل الغنى وهتعتزل الشغل ده للأبد. وبتمسك الدف بتاعها وبتبدأ إنها تقطعه بالسكينة، وفجأة بيخبط باب الشقة، وبتروح نورا عشان تفتح، فبتلاقي قدامها رائد من المباحث الكويتية، وبيقول لها إن شمس مختفية من امبارح وأهلها مقدمين بلاغ، والفرقة بتاعتك بيقولوا إنك آخر واحدة كنت معاها، وبيسألها شمس راحت فين. فبتخاف نورا لأولادها يسمعوا حاجة، وبتطلب منه إنها تروح له القسم ويتكلموا هناك، وبيوافق الرائد وبيمشي. وبتروح نورا فعلا القسم وبتقابل الرائد وبيسألها عن مكان شمس، فبتقول له إنها ما تعرفش، فبيقول لها إن الفرقة كلها قالت إنك آخر واحدة كنت معاها بعدين اختفت. فبتقول له إنها شافتها آخر مرة في ليلة الفرح، فبيقول لها إزاي كنتوا في فرح في بيت مهجور وإيه اللي حصل بالظبط وشمس راحت فين. فلما بتيجي نورا تحكي له عن اللي حصل من البداية خالص، بتبدأ تسمع أصوات مرعبة بتقول لها ما تتكلمش عشان ما تتأذيش، لكن بتقرر نورا إنها هتحكي وما بتخافش، وبتقول له إن اللي خد شمس وخفاها هو الجن. فبيتعصب الرائد وبيقول لها إنها بتهزر وبتضيع وقت، وإنها لازم تقول الصراحة عشان يلحقوا يرجعوا شمس. فبتحلف بالله وبتقول له إنها مش بتكذب وإن الجن فعلا هم اللي خدوا شمس. ولما بتبدأ تتكلم وتقول الحقيقة، فجأة بيقطع النور، فبيسيبها الرائد وبيخرج يشوف مشكلة الكهرباء. وأول ما بيخرج بتبدأ نورا تسمع أصوات غريبة وبتحس إن في حاجة بتقرب منها جدا، فبتقول إنها خلاص مش هتتكلم ومش هتقول أي حاجة، وبيرجع النور تاني. بعدين بنيجي تاني بالزمن لما نورا كانت بتحكي للصحفي الكويتي على القصة. يعني كل اللي شفناه ده من ساعة ما نورا جالها التليفون من أم مرجانة لحد ما وصلت للقسم وحكت للرائد على اللي حصل، ده كله كان في الماضي وبتحكيه نورا للصحفي دلوقتي. ولما بتخلص نورا القصة للصحفي، بيبدأ الصحفي يسمع أصوات غريبة حواليه وبيحس إحساس غريب، فبيقوم يمشي وبيشكر نورا على القصة وبيفرح لأنه عرف سبب اعتزالها. وهو ماشي بتوقفه نورا وبتقوله نصيحة ليه إنه يمسح الكلام اللي كتبه ده ويمسح التسجيل اللي سجله وما يسمعوش. فبيسيبها الصحفي وبيمشي، وبيروح للرائد اللي ساعة القضية كان بيحقق مع نورا، وبيفضل يسأله شوية أسئلة عن قصة نورا وعن قصة اختفاء شمس. فبيقول له الرائد إنه راح البيت المهجور ده بعد اختفاء شمس على طول عشان يدور على دليل أو أي حاجة، وإن الحاجة الوحيدة اللي لقاها ممكن تكون دليل هي لوحة عليها صورة واحدة، وتقريبا الواحدة دي هي شمس أو تشبه شمس، وبيوريها للصحفي وبيقول له إنها تشبه شمس فعلا على حسب وصف نورا الشمس. وبتفضل قضية اختفاء شمس دي مفتوحة. وبعد فترة بيبدأ الصحفي الكويتي ده إنه يكتب القصة بشكل منظم عشان ينشرها، لكن قبل ما ينشر القصة دي أو يكتبها حتى بيتوفى الصحفي في ظروف غامضة، وبتزعل نورا عليه جدا، لكن بتفتكر إنها حذرته من نشر القصة وهو ما سمعش الكلام. وبينتهي مسلسل عرس الجن. لو عجبك المسلسل والقصة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان تشوف ملخصات الأفلام والمسلسلات اللي جاية.